السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوف فيها ان شاء الله شي حاجة جديدة في الدرس ديال لانتيغرال. اذا بعد ما شفنا الطريقة باش كنحسبوا لي فونكسيون بريميتيف، يعني باش كنحدوا الدوال الأصلية، وكذلك شفنا كيفاش كنحسبوا لو كالكول دانتيغرال. دابا اليوم جا باش نشوفوا واحد الطريقة جديدة في لو كالكول دانتيغرال اللي هي لا ميثود دانتيغراسيون بار بارتي، اي طريقة المكاملة بالأجزاء. أول حاجة قبل ما نبداو فيها خصنا نعرفوا علاش أصلا غنحتاجوا المكاملة بالأجزاء. ملي كنبغيو نحدوا الدالة الأصلية ديال شي حاجه كتكون على شكل جداء تعبيرين، يعني الضرب ديال جوج ديال التعابير، كنشوفوا واش واحد فيهم هو المشتق الاخر باش كنقدموا ديك القاعده ديال يو بريم في يو اس ان. فهمنا هادشي شرحناه في لي فيديو بريسيدونت. ولكن كاينين بعض الحالات كتلقى جداء تعبيرين حتى واحد فيهم ما هو المشتق الاخر، يعني تما كتبلوكا ما تقدرش تخدم بالقواعد اللي كنا شفنا. دونك هنا كتجي الطريقه ديال المكامله بالاجزاء باش تحل لنا هذاك المشكل. اذا شوفوا معايا هنايا لاكم ديفينيسيون، نعرفوا طريقه المكامله بالاجزاء وكيفاش كتخدم، عاد ندوزو للامثله. كيقولوا لي سوا اف اون فونكسيون كونتينيو سور لانترفال ا بي، عندي اف متصله في مجال ا بي، مزيان، افيك اف دو اكس كتساوي يو دو اكس في في بريم دو اكس، يعني واحد الداله في واحد الداله. هاد اف دو اكس ديك الداله كامله اللي بغينا حنا نخدموا عليها كتكون من جداء تعبيرين، واتونسيون راه حتى واحد فيهم ما هو مشتق الاخرى، لان هذه سميتها يو وهذه سميتها في، غير هو سميناها في بريم، غنشوفوا من بعد علاش. يعني اون جينيرال عندي داله كتكون من الضرب ديال جوج الحوايج وتا واحد فيهم ما هو مشتقه ديال الاخرى. دونك هنا كيخصني نخدم لانتيغراسيون بار بارتي. نشوفوا دابا كيفاش غادي نحسبوها. لانتيغرال من ا تال بي ديال هاد اف، يعني لانتيغرال من ا تال بي ديال يو دو اكس في دو اكس، لان هذه هي اف. اش كيساوي؟ هنا غنعطيكم ان بتي ميكانيزم ولا واحد الطريقه لعمليه تقدروا تبداو تخدموا بها باش تحسبوا لانتيغراسيون بار بارتي بكل سهوله. الوغ شوفوا معايا هنا، اول حاجه شنو كندير؟ كنفتح واحد جوج ديال اللامات، دونك اون كولات كتفتحها هنا وكتفتح وحده اون فاس معاها. دونك هنايا عندي الاولى الثانيه، كيخصني هاد لاكولاد الاولى اللي فتحت هذه اللي هنا نعمر لو تيرم الاول والثاني انطلاقا من هنا، يعني ماشي غنحسب شي حاجه، لا، غير كنشوف ديك الداله اللي عندي كناخذ منها لا بارتي الاولى نحطها هنا ولا بارتي الثانيه نحطها هنا، صافي. يعني مثلا غادي نحط هنايا يو دو اكس وهنا في بريم دو اكس، مزيان. ليطاب الثانيه شنو هي؟ بعد ما كتكون حطيتي هذاك باش كتكون الداله حطيتهم هنا، ليطاب سويفونت شنو هي؟ ليطاب سويفونت كونسيست اننا الاولى كنديروا لها الاشتقاق والثانيه كنديروا لها الاصليه. يعني انا عندي يو دو اكس، شنو غندير لها هنا؟ غندير لها يو بريم دو اكس، يعني المشتقه ديالها. انا عندي هنايا في بريم دو اكس الاصليه ديالتها، انا في بريم شنو هي الاصليه ديال في بريم؟ هي في، دونك غندير لها في دو اكس، صافي. هذه ليطاب الثانيه. وليطاب الثالثه كتجي كتجمع بين هادشي كامل. الوغ القاعده هي شنو؟ لانتيغرال من ا تال بي ديال يو دو اكس في بريم دو اكس، تو سامبلومون كنفتح كروشي وكندير فيه يو دو اكس في دو اكس، هادي في هادي، يعني يو دو اكس مضروبه في دو اكس من ا حتى بي. وملي كنقول كروشي سيتادير ماشي غتعاود تحسب ليه الداله الاصليه، لا، هو راه محسوب، دير غير التعويض، ناقص لانتيغرال من ا حتى بي ديال هادي في هادي، يعني ديال في دو اكس ديك الاصليه اللي لقيت مضروبه في ديك المشتقه اللي لقيت ديال اي دو اكس لو تو دي دو اكس. وهكا كنكون تقريبا ساليت الخدمه ديالي. كيبقى ليا غير نحسب هاد لانتيغرال اللي باقي عندي هنا. اما هنا راه ما كاينش انتيغرال، كاين غير التعويض. هنا اللي عندي لانتيغرال كيخصني نعاود ندير ليه الداله الاصليه ديال هذا. فغالب الحالات هذا كيكون شي داله اللي ساهله بزاف دغيا كتلقى ليها الاصليه، ولكن كاينين حالات اخرين هاد لانتيغرال حتى هو كيخص نعاود ليه اون انتيغراسيون بار بارتي. كاين هنا اللي غادي يسولني غيقول لي باش غنعرفوا باش غادي نبداو هنا، شكون قال لنا راه غنحطوا هاد الاولى هنا والثانيه هنا، علاش ما نقلبوهمش؟ هنا غنعطيكم واحد لاستيس زوين بزاف تقدروا تكونوا فايت سمعتوا به، اللي كيعطينا الترتيب ديال هادو، شكون باش غنبدا وباش غادي نتلي. هاد لاستيس هو واحد لو مو كنسموه البيس، وهاد البيس الحروف ديالها كتعطيني الترتيب ديال الانواع ديال لي تيرم اللي عندي. الوغ لا، بسم الله الرحمن الرحيم. La A, c'est l'arc tangente, l'arc cosinus et l'arc sinus. شنو هو لارك طونجونت، لارك كوسينوس، لارك سينوس؟ يعني الداله العكسيه ديال الطونجونت، الداله العكسيه ديال الكوس، والداله العكسيه ديال السينوس. الا بانت لكم شي داله فيها لارك طونجونت مع شي وحده اخرى، شوف هو الاول، يعني ديما كنسبق داك لارك هو الاول.
من بعد كيجي الدور ديال ال، راه معروف سي لو ال ان او بيان لو لوغ. الوغ من بعد كتجي الرتبه الثانيه ال ان، يعني الا تلاقيت لارك طونجونت مع ال ان غنسبق لارك طونجونت عاد ال ان. من بعد كتجي البي. شنو هي البي؟ سي لي بولينوم، الدوال الحدوديه، يعني الحدوديه هي اللي كتجي في الرتبه الثالثه. اي ابخي لو او سي ليكسبونونسيال، داكوغ، يعني ليكسبونونسيال هو كيجي في الرتبه الرابعه. اي فينالمون اخر واحد هو السينوس والكوسينوس والطونجونت. يعني مثلا تلاقيت شي داله فيها ليكسبونونسيال مع السينوس، باش غنبدا بالاكسبونونسيال عاد سينوس. لقيت شي داله فيها ال ان مع البولينوم، غنبدا بالال ان عاد البولينوم. سي بون، نتمنى تكونوا فهمتوا القاعده الاولى. بيان سور كاين اللي ممكن مازال ما بانتش ليه الفكره، غتبان لكم اكثر في لي زيكزامبل. اذا خذوا معايا هذا المثال الاول اللي نحاولوا نخدموه. دونك شوفوا معايا ا ايكال لانتيغرال من 0 حتى ل1 ديال اكس في اكسبونونسيال اكس. الوغ هنا كنلاحظ باللي عندي جداء تعبيرين، واش واحد فيهم ممكن يكون هو المشتق ديال الاخر؟ لا، لان الاشتقاق ديال اكس راه هو واحد ماشي هو الاكسبونونسيال، والاشتقاق ديال اكسبونونسيال راه هو اكسبونونسيال ماشي هو اكس، يعني ما بيناتهم حتى شي علاقه. يعني كنعرف باللي ديك القواعد ديال او بريم في او ما خدامينش. شكون اللي خدام؟ لانتيغراسيون باغ بارتي. الوغ نحاولوا نخدموها عاوتاني. شوف شنو غندير. دونك كنفتح واحد جوج ديال اللامات، هنايا غادي نسميها او وهنا كنسموها في بريم، وهنايا طالما عندي او هنا خاص تكون عندي او بريم، وطالما عندي هنا في بريم هنا خاص تكون عندي في. الوغ غادي نجيو نحطوهم. شوف شنو كيتلاقى ليا هنايا، كيتلاقى البولينوم مع ليكسبونونسيال، البولينوم مع ليكسبونونسيال. تفكروا لو مو اللي درنا البيس. الوغ لو بي كيسبق لو او، يعني غادي نبدا بليكس هو الاول نحطو هنا، وهنايا نحط ليكسبونونسيال. الوغ هنايا غادي تعطيني اكسبونونسيال اكس، او هي اكس. الوغ او بريم شنو غتكون؟ شنو هو البريم ديال اكس؟ هو واحد. في بريم هي اكسبونونسيال. الوغ في يعني الاصليه ديالها. شنو هي الاصليه ديال اكسبونونسيال؟ درناها ديجا، هي ليكسبونونسيال. اي ابخي هاد الانتيغرال شنو كيولي كيسوى عندي؟ كيسوى كروشي هذا في هذا، يعني اكس في اكسبونونسيال اكس من 0 حتى ل1 ناقص الانتيغرال من 0 حتى ل1 نيت ديالاش؟ ديال هذا في هذا. اكسبونونسيال في واحد راه هي نيت اكسبونونسيال دي لو اكس، كتساوي كروشي اكس في اكسبونونسيال اكس من 0 حتى ل1 ناقص. دابا هاد الانتيغرال راه ساهل نحسبوه، داكشي اللي قلت لكم الانتيغرال اللي كنلقى في النتيجه كيكون ساهل يتحسب. شنو هي دابا الاصليه ديال اكسبونونسيال؟ راه هي نيت اكسبونونسيال من 0 حتى ل1 اللي كتساوي. دونك هنا شنو نقدر ندير؟ نقدر نجمعهم بجوج في كروشي واحد بويسك عندهم نفس لي بورن. غادي تعطيني اكس اكسبونونسيال اكس موان اكسبونونسيال اكس من 0 حتى ل1 اللي كتسوى. الوغ هنايا نجيو نعوضو. اول حاجه غادي نعوض بواحد. الا جيت عوضت بواحد شنو غتعطيني؟ غتعطيني واحد في اكسبونونسيال اس واحد اللي هو اكسبونونسيال اس واحد ناقص اكسبونونسيال اس واحد ناقص التعويض بصفر، غتعطيني صفر في اكسبونونسيال هي صفر ناقص اكسبونونسيال اس صفر كتساوي اكسبونونسيال كتمشي مع اكسبونونسيال، صفر ناقص مع ناقص هي اكسبونونسيال اس صفر اللي هي شحال؟ اللي هي واحد. الوغ هاد الانتيغرال كامل كيسوى عندي واحد. نتمنى تكونوا فهمتوا ليكزومبل الاول. ندوزو لان اكزومبل اخر باش نزيدو نتمكنوا من القاعده مزيان. الوغ ليكزومبل الثاني عندنا فيه اكس ال ان اكس. الوغ لا ميم شوز، حتى واحد فيهم ما هو مشتقه ديال الاخر، دونك باينه انتيغراسيون باغ بارتي. الوغ نشوفوا شنو غادي تعطينا. غادي نفتح ان كروشي ونفتح كروشي بليتو اكولاد واكولاد قدامها. هنايا كنديروا او، هنا في بريم، وهنايا او بريم، وهنايا في. الوغ هنايا باش غادي نبداو عندي الاكس ولا الان اكس، عندي البولينوم وعندي ال ان. شكون اللي كيسبق؟ البيس. دونك ال ان كيسبق، يعني غنحط ال ان هو الاول، دونك ال ان ديال اكس، وهنايا غادي نحط اكس. ال ان اكس شحال هو البريم ديالو؟ هو واحد على اكس. و اكس شحال هي الاصليه ديالو؟ الاصليه ديال اكس هي اكس اس 2 على 2. الوغ ديريكتومون كنحط الانتيغرال ديالي غيولي يساوي ليا كروشي هذا في هذا، يعني اكس كاري على جوج الين اكس من واحد حتى ليكسبونونسيال ناقص الانتيغرال من واحد حتى ليكسبونونسيال ديالاش؟ ديال هذا في هذا، يعني ديال واحد على اكس في اكس كاري سور 2 دي لو اكس اللي غتعطيني هذا الكروشي خليه حتى نوجدوا الكروشي الاخر. دونك اكس كاري على جوج الين اكس من واحد حتى ليكسبونونسيال
ناقص لانتيغرال من واحد حتى ليكسبونونسيال ديال. هنايا اول حاجه خصني نسامبليفي اختزل. شوفوا هنايا عندي اكس كاري هنا وعندي اكس هنا، شنو يقدر يوقع؟ يقدر يوقع الاختزال. دونك غادي تعطيني شنو؟ واحد في اكس هي اكس ولتحت غتبقى عندي جوج. تفهمنا؟ غير اختزلنا دي دو اكس اللي كتساوي كروشي دونك اكس كاري على جوج ال اكس من واحد حتى ليكسبونونسيال ناقص. دابا شحال هي الاصليه ديال اكس على جوج؟ شوفوا هذا راه عدد ما يدوخكمش، تخيلوا بحال ما كاينش، اعتبر انت غير اكس. الاصليه ديال اكس شنو هي؟ هي اكس اس 2 وقسم على 2. هو اصلا مقسوم على جوج، يعني الا عاودتي قسمتي على جوج على شحال غيولي مقسوم؟ على 4. دونك غادي تعطيني اكس كاري سور 4 من واحد حتى ليكسبونونسيال. بويسك عندهم بجوجهم نفس لي بورن نقدر نجمعهم في كروشي واحد باش بلا ما نبدا نعوض جوج مرات. دونك غادي تعطيني اكس اس 2 على 2 لن اكس ناقص اكس اس 2 على 4 من واحد حتى ليكسبونونسيال اللي كتساوي. دابا غادي نجيو للتعويض. الوغ شوفوا الا درنا التعويض شنو غادي تعطينا. اول حاجه عوض باكسبونونسيال، غتعطيني اكسبونونسيال كاري على جوج في لن اكسبونونسيال ناقص اكسبونونسيال كاري على 4 ناقص تعويض بواحد غادي تعطيني واحد على جوج لن واحد ناقص واحد على 4 كتساوي. دونك هنايا ما بقيتش محتاج مازال هذه، دونك نقدر نزولها. الوغ لن اكسبونونسيال راه هي واحد في شي حاجه، هي ديك الحاجه نيت، يعني غتعطيني اكسبونونسيال كاري سور 2 موان اكسبونونسيال كاري سور 4 ناقص لن ديال واحد صفر. دونك هذه كتمشي، يعني كيبقى عندي غير ناقص واحد على 4 اللي هي دونك غادي تعطيني اكسبونونسيال كاري سور 2 موان اكسبونونسيال كاري سور 4 ناقص مع ناقص كتعطيني زائد واحد على 4 اللي هي شحال؟ الوغ هنا نقدر نوحد المقام الا بغيت باش نقدروا نحسبوا هاد لي زيكسبو كاري. دونك غادي تعطيني جوج اكسبونونسيال كاري ناقص اكسبونونسيال كاري زائد واحد لو تو سور 4 اللي هي اكسبونونسيال كاري زائد واحد لو تو سور 4. وهذا الا كان الحساب ديالنا جوست ما درناش شي غلط في الحساب، راه الريزولتا ديال هذا الانتيغرال هو اكسبونونسيال كاري على 4. نزيدوا مثال اخر باش نزيدوا نتمكنوا من هذه القاعده نظرا للاهميه ديالها ونظرا لانكم سيغمون غادي تحتاجوها لور دو فو زيكزامان. الوغ اخر مثال نخدموا فيه شويه ديال لي فونكسيون تريغونومتريك، يعني الكوسينوس والسينوس. باغ اكزومبل هنايا الانتيغرال سي هو من صفر حتى بي ديال اكس كوسينوس اكس. بيان سور جداء تعبيرين حتى واحد فيهم ما هو مشتقه ديال الاخر، داكوغ. الوغ هنايا ديريكتومون غادي نديرو انتيغراسيون باغ بارتي. دونك هنا غادي تعطيني يو في بريم قدامها يو بريم في. الوغ باش غادي نبدا تفكروا معايا البيس ديجا الكوسينوس والسينوس هما اخر حاجه، يعني هما اللي غنديرهم لتحت، وغادي نبدا بالاكس وهنا كوسينوس اكس. الاكس شحال هو البريم ديالو؟ هو واحد. الكوسينوس شحال هي الاصليه ديالو؟ هي السينوس. دونك هاد القواعد راه درناهم ديجا في لي فيديو بريسيدون، تلقاو اللين ديالهم في الانسكريبسيون في الديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. الوغ لانتيغرال شنو كيولي كيسوا؟ توت سامبلومون كروشي ديال هذا في هذا، يعني كروشي ديال اكس سينوس اكس ناقص لانتيغرال من صفر حتى بي. دونك هنايا بيان سور من صفر حتى بي ديال هذا في هذا ديال سينوس اكس في واحد اللي هو نيت سينوس اكس اللي كتساوي كروشي اكس سينوس اكس من صفر حتى بي ناقص. دابا شحال هي الاصليه ديال السينوس؟ معروفه الاصليه ديال السينوس هي ناقص كوسينوس اكس من صفر حتى بي اللي غتساوي ليا. دونك نقدر نجمعهم في كروشي واحد اللي هو اكس سينوس اكس ناقص مع ناقص زائد كوسينوس اكس من صفر حتى بي اللي غتساوي التعويض. اول حاجه كنعوض بي، دونك غتعطيني بي سينوس بي زائد كوسينوس بي ناقص تعويض بزيرو. دونك غتعطينا زيرو سينوس زيرو بلس كوس زيرو. دونك جو كخوا باش غتبان لكم هادي مي بون كتساوي. دونك هنايا بي سينوس بي راه معروف سي زيرو، في بي سي زيرو، كيبقى ليا كوس بي اللي هو واحد او بليتو ناقص واحد، كوس بي موان 1 ناقص دونك موان 1 ناقص زيرو في سينوس زيرو راه كتمشي زائد كوس زيرو راه هو واحد اللي غتعطيني ناقص واحد
ناقص واحد هي ناقص 2. الوغ لانتيغرال سي كيسوى ليا ناقص جوج. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي 3 زيكزومبل اللي خدمنا اليوم في لانتيغراسيون باغ بارتي وتكونوا فهمتوا الكونتوني ديال هاد لا سيونس كامله. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو المجيه ديال لا ديرنيير ميثود دانتيغراسيون اللي هي شونجمون دو فاريابل.